منذ بدأ الغزو، المفاوضون من هنا ومن هناك التقوا على الحدود تحت القصف ورغم ويلات الحرب. وبينما تلتحم الجيوش وتدك قوات روسيا مدن أوكرانيا، الاتصالات لا تتوقف بين رؤساء الدول الكبرى، والوفود تتباحث عبر زيارات مكوكية تعمل في الظل بهدف إيجاد نهاية لحرب موسكو وكييف المستمرة منذ أكثر من شهر، بعد أن شهدت استعصاء على الحسم الروسي ومقاومة أوكرانية منعت سقوط العاصمة وكثيرا من المدن الكبرى بيد الروس، ما مهد ويمهد لمحادثات ومفاوضات سلام. لم يكن أفضل أيامها مساء 3 من مارس الذي قدم تصورا غير مطمئن لمصير أي مفاوضات، حين التقى الملياردير الروسي رومان أبراموفيتش مع مفاوض السلام الأوكرانيين في كييف. وما حدث بعد ذلك غامض للغاية، حيث عانى 3 منهم بينهم أبراموفيتش من أعراض تسمم بمواد كيميائية مثل التهاب الجلد وتهيج العيون حتى الإصابة بالعمى المؤقت، إضافة إلى تقشر جلد اليدين والوجه. ولأن أي منهم لم يتناول شيئا أكثر من الشوكولاتة والماء، يعتقد المتخصصون أن العملية كانت مقصودة بجرعة غير قاتلة، إذ أن شخصا أو جهة ما تريد إرسال تحذير لكل من يشارك أو سيشارك بمحادثات سلام. لكن هذا لم يكن كافيا ليوقف عجلة مفاوضات يبدو أن أفضل ما فيها حدث ويحدث في إسطنبول بتركيا، مع تنازلات من أوكرانيا وصلت حد التراجع عن حلم الانضمام إلى الناتو أو أي تحالف عسكري، بينما قدمت روسيا مبادرات بينها تخفيف بعض عملياتها العسكرية. لكن هل حقا ستصل المفاوضات إلى إنهاء أحد أسوأ حروب القرن، خاصة مع تناقض تصريحات موسكو حيالها؟ فهي قد تكون اليوم بناءة وغدا لا تقدم أي جديد، فما القصة؟ من اسطنبول انطلقت مفاوضات روسيا وأوكرانيا وسط آمال بأن تقود لإنهاء الحرب المستمرة منذ أكثر من شهر. فكانت شارة البداية المبشرة من وزير الخارجية التركي مولود جاويش أوغلو، عندما اعتبر أن المفاوضات شهدت تقدم الأهم منذ اندلاع الحرب، خاصة وأن مقترحات أوكرانيا تضمنت تبني وضع محايد دائم كدولة غير عضو في أي تكتل وغير نووية، مقابل ضمانات دولية لحمايتها من التعرض لهجوم، على ألا تنضم أوكرانيا إلى تحالفات أو تستضيف قواعدا لقوات أجنبية، فيما تكون التدريبات العسكرية بموافقة الدول الضامنة، مع ضمان أمنها بعبارات مشابهة لما ورد في بند الدفاع الجماعي للناتو، ومطالبة الدول الضامنة بالتدخل خلال 3 أيام إذا تعرضت أوكرانيا لهجوم جديد. وشملت المقترحات فترة مشاورات مدتها 15 عاما بشأن وضع شبه جزيرة القرم التي ضمتها روسيا على أن تدخل المشاورات حيز التنفيذ في حال وقف إطلاق النار الكامل، إلا أن أوكرانيا أصرت على حصول تفاهم بشأن جزيرة القرم، مع اعتبار أن غياب اتفاق على القرم يعني استعمال السلاح مستقبلا، بينما لم تتراجع روسيا عن موقفها بأن لا تنطبق الضمانات الأمنية على شبه جزيرة القرم ودونباس، أي أن أوكرانيا تتخلى عن إمكانية استعادة هذه المناطق بالوسائل العسكرية. وفي المقابل قدمت روسيا تعهدات ربما تشكل ضوءا بآخر النفق المعتم، بينها تقليص الأعمال القتالية قرب كييف وتشيرنيهيف لتهيئة الظروف للحوار، كما أن موسكو أكدت أنها لا تعارض انضمام أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي، قبل أن يتعهد الوفد الروسي بدراسة المقترحات الأوكرانية وإبلاغ الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بأقرب وقت، مع إمكانية عقد لقاء مباشر بين الرئيسين بوتين ونظيره الأوكراني فلوديمير زيلينسكي بالتزامن مع التوقيع على اتفاقية السلام بين البلدين، ما يعني أن روسيا تريد اللقاء والتوقيع في آن واحد، على أن تشمل مراحل التمهيد للقاء، إعداد الاتفاقية، ومن ثم الموافقة عليها من قبل الوفدين، قبل أن يصدق عليها وزير الخارجية، وصولا لبحث لقاء الرئيسين للتصديق عليها. وكل هذا بحسب روسيا يجب أن يحدث بينما تدور رحى الحرب، أما أوكرانيا فتصر أنها لن توقع أي اتفاق تحت ضغط الحرب قبل وقف الحرب وعودة اللاجئين واستتباب الأمن. تحولات العسكر والاقتصاد. يبدو أن بعض مواقف روسيا وأوكرانيا وتوجهات ومصالح الولايات المتحدة ودول أوروبا الغربية
تشي بمشوار طويل لكنه ربما مجد لمفاوضات سلام لا يمكن لحد اللحظة معرفة ما تريده روسيا فعلا منها، خاصة بعد أن تخلت عن مطلبها الذي بدأت الحرب لأجله والمتمثل في نزع سلاح كييف والتخلص من النازية في أوكرانيا على حد وصف بوتين. فبات تركيز جيش روسيا اليوم على ما تسميه موسكو تحرير شرق أوكرانيا، في إشارة إلى تحول محتمل في استراتيجيتها، خاصة وأن وزارة الدفاع الروسية أعلنت مؤخرا أن الأهداف الأولية للحرب قد اكتملت بإضعاف القدرة القتالية لأوكرانيا، كما أن انسحاب الجيش الروسي المفاجئ من محيط كييف بعد سلسلة هجمات عسكرية فاشلة على المدينة، وتمكن الجيش الأوكراني من رد قوات بوتين وإجبارهم على التراجع بالتزامن مع تحقيق الجيش الروسي نجاحا أكبر على الساحل الجنوبي، حيث سيطر على البلدات والمدن مثل خيرسون وحقق بعض المكاسب في الشرق. يؤكد تغيير روسيا بعضا من أهدافها خلف الحرب، خاصة بعد أن باتت 93% في المنطقة الشرقية من لوهانسك تخضع لسيطرة الانفصاليين المدعومين من قبل موسكو، والذين باتوا يسيطرون أيضا على 54% من المنطقة الشرقية الأخرى من دونيتسك. ولأن ساسة العالم أيضا يريدون إظهار بعض التناغم مع مفاوضات اسطنبول، عجل الرئيس الأمريكي جو بايدن باتصال هاتفي مع زعماء فرنسا وألمانيا وإيطاليا والمملكة المتحدة، فيما تحدث الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون مع بوتين بهدف البناء أكثر وأكثر على نتائج مفاوضات اسطنبول، إلا أن هذا لم يمنع معظم مسؤولي الغرب من التأكيد أنهم ينتظرون أفعالا لا أقوالا من روسيا، التي عادت لتقلل من نتائج المحادثات التي وصفتها بالمفيدة لتقول أن لا تقدم حقيقي فيها. لكن هذا لم يغير من حقيقة أن الأسواق الدولية تجاوبت سريعا مع المؤشرات الإيجابية الجديدة، حيث تراجعت أسعار النفط بأكثر من 5% بعدما خفف التقدم البسيط بالمفاوضات المخاوف المرتبطة بإمدادات الخام الروسي، كما سجلت أسواق الأسهم في أوروبا ارتفاعا في حين ارتفع الروبل بنسبة 10%. وأنت برأيك، هل حقا تشكل مفاوضات اسطنبول ضوءا بنهاية النفق المعتم لحرب روسيا-أوكرانيا، أم أن موسكو تحاول كسب الوقت وستستمر بحربها حتى تسقط كل أوكرانيا تحت سلطان روسيا؟